برجك بالصحة. برجك بالصحة. صباحكم مزيان بالصحة مليان. أيا عدى لي الموجة شوية وركز لي مع برجك فيها الصبحية. الحمل. الناس اللي entourés بيك قادرين انه يساعدوك، حاول انت زادة تبذل اقصى ما عندك باش تفرح الناس اللي يحبوا يفرحوك، وبهكا تعم الايجابية على الناس الكل يا حمل. الثور. ما تتوردش في مشاريع كان انت ماكش متأكد من نتائجها، ينجم ينهار وضعك المالي في اي وقت يا ثور. الجوزاء. ماذا بيك انه ديما تظهر ليونة واخلاق عالية، وحاول ديما تكون prudent وما تنفذش افكار واعمال ما همش امنين يا جوزاء. السرطان. اخفف شوية من ماكلة ثمار البحار وخاصة المقلي، وبهكا تختار الحاجة المناسبة ليك يا سرطان. الاسد. قاعد تحس اللي صوتك ماهوش مسموع وحتى حد ما هو مركز معاك، ما تخافش من الوحدة، انت شخص قوي وتنجم تتكيف مع اي وضعية كانت صعيبة شوية يا سيد. العذراء. حاول ما تاجلش اعمالك اكثر من اللي اجلتها، اخدم اللي تنجمه باش هكا تنقص على روحك وما تتوردش في حاجات اللي نجموا يكونوا أكبر منك يا عذراء. الميزان. حلو مر حتى لين يتعدى العمر، ومش من كل حبة باش نردوها قب. أيا وسع بالك وخليك ouvert للنقاشات الكل يا ميزان. العقرب. الظروف الكل مواتيتك والحظ ينجم يسعفك برشا، ولكن زيدا حط في بالك اللي هذا ما يعنيش انه تفرط في المكتسبات اللي حققتها مؤخرا يا عقرب. القوس. تي زيد شتا وانت هاك زدت الماء زدت الدقيق، تشوف الامور بالكدا واعرف وين تحط ساقيك ليامات وتخمم مليح يا قوس. الجدي. تنجم الظروف ما تخدمكش برشا باش تكتم الغضب اللي عندك، ولهنا ماذا بيك انه تتحلى اكثر ببروده الاعصاب وتبعد على كل حاجة اللي تنجم تسبب لك الغش يا جدي. الدلو. قاعد تشهد في الفترة هذه من حياتك تغيرات وانقلابات، ولكن معظمها ينجم يكون للافضل ليك ولشريك حياتك. ان شاء الله ديما تسمع في الاخبار الحلوة يا دلو. الحوت. ابعد شوية على التخمام في الخدمة، خليك زادة تتحلى بشوية ترفيه باش هكا نجم يكون عندك مردودية للخدمة ونفس طويل يا حوت. هذا برجكم بالصحة لليوم. نور تقولكم إن شاء الله صباحكم بنين وبكل طاقة وفيتامين. برجك بالصحة. برجك بالصحة.